لمن؟ لوائل المرة الثانية، يعطيها لشريف عبد الفضيل. شريف عبد الفضيل يمر من محمود ابراهيم مع محمد الفيوم، يحاول ياخذ الكرة لكن تقطع، ومخالفة يحسبها مدحت عبد العزيز على الباك اليمين للاهلي المصري شريف عبد الفضيل. كذلك هذا اللاعب ينتهي عقده في هذا الموسم، هناك محاولات لتجديد عقده كي يلعب في اكثر من، لانه يلعب في اكثر من مركز في خط الدفاع. هم مواليد يعني محافظة الجيزة، محافظة البحيرة عفوا، يعني بدا مشواره الكروي مع الدراويش ثم انتقل للنادي الاهلي منذ 4 سنوات بعد صراع طويل مع الاهلي والزمالك للحصول على توقيعه، قبل ان يحسم هذا اللاعب انه يرتدي الفانيلا الحمراء والقلعه الحمراء بفانيلة نادي الاهلي. باك يمين شريف عبد الفضيل، هنا الشديدي يصوب كرة، جول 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 جول! التوزيعة في شكل تصويبة بلمسة من القناص مرمى الحراس أحمد عبد الظاهر، يغالط محمد خلف في 22 دقيقة لعب أو 23 دقيقة لعب. هنا احتجاجات من بنك أو الاحتياط لنادي المصري المقاصة، قالوا انه ربما التسلل. سنشاهد الاعاده، ولكن الشديدي ناوي يصوب كره ويخرج احمد عبد الظاهر. احمد عبد الظاهر يغالط محمد خلف، يغير يعني النتيجة ويغير مسار الكره براسيه اهلاويه مصرية وتوزيعه يسارية من جديديناوي، تاتي القنصه الراسية لتدخل للكتيبة مصر المقصه في هذا الشوط الاول. الاعلان عن اولى اهداف المباراه، مصافحه والرضا تام على هذه التوزيعه الاخيره. تدريبات واضحة للكرة الثابتة للنادي الاهلي، قيمة كبيرة للنادي الاهلي.